السلام عليكم شباب. كنتمنى انكم تكونوا مزيانين. دونك اليوم غادي نخدموا ان شاء الله الدوال العدديه جينيراليتي سور لي فونكسيون نيميريك. واول حاجه غادي نخدموها بطبيعه الحال هي دومين دو ديفينيسيون. ملي تيقول لي ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون دو شاك فونكسيون، ولا بالعربيه ملي كيقول لنا حدد مجال تعريف واحد الداله، خاصنا نعرفوا هذوك الدوال اللي عطاونا كيفاش خاصنا نخدموهم. اللي غادي نخدموا عليهم باش نعرفوا راسنا كيفاش غادي نحددوا لكل داله كيفاش نحددوا لها مجال التعريف ديالها. اول داله غادي نخدمها هي اف دو اكس كتساوي لنا مثلا 4 اكس ناقص 5. ياك كيف عندك اف دو اكس اللي كتساوي ليا 4 اكس موان 5 ولا شي حاجه اخرى ديريكتومون، ما عندك ما تحسب، ما عندك ما دير حتى شي حاجه، ديريكتومون جي هنا تحت منها ودير دي دو اف راه هي ار. اشنو كتعني ليا؟ باش نشرح لك غادي نشرحو بهادي، وابخي غير باش نشرح لك شنو هي مجال التعريف، شنو كنقصدوا بهذا مجال التعريف. سيتادير كو انه كتكون عندي واحد الاف هنايا الاكس كتمشي عندي لا فونكسيون اف دو اكس، غنجي تحت منها الاكس. لا فونكسيون ديالنا حنا اف دو اكس شنو هي 4 اكس موان 5. سيتادير كو انه هاد الاكس هادي غادي نعطيها دي فالور. دونك انا نوتامون ملي كنعطي لهاد الاكس دي فالور غادي نلقى هنايا الصوره ديالهم، اولا غادي نلقى ليماج ديالهم، ولا غادي نلقى واحد دو ريزولطا فينال اللي كتقول لي فوالا راه كاين تقدر تحسب. دونك الا عطيت الاكس مثلا 0، ملي غادي تمشي نحسب في هادي غادي نكتب اف دو 0. دونك اف دو 0 سي 4 fois 0 moins 5 est égal à moins 5. دونك اون فان دو كونت عندي واحد الريزولطا اللي هي moins 5. ميم شوز الا عطيت هنايا x est égal à x1 عندها ليماج ديالها اللي هي موان 1 و موان 5 و موان 1. هادو سو سون دو فالور كينتميو ليا المجموعه التعريف ديالنا اللي هي r. دابا غادي نمشيو دوزيام اكزومبل. f دو x كتساوي لنا 3x au carré moins racine 5 fois x plus 2. دي دو اف ديالها هو ار. علاش مجال التعريف ديالها ار؟ هذه راها بولينوم اللي هي الناس اللي كيقراو بالفرنسي البيوف انها سي اون فونكسيون دو سكوند دوغري. ماشي غنمشي ندير ليها دلتا ولا غادي نمشي نحسب ليها شي حاجه، نو لا. هنا غادي تقول لي وراه كاين عندي الغاسين، مي الغاسين كاين عندي هنايا في لو نومبر، ما كاينش عندي في الاكس. كان عندي الغاسين، كان عندي الغاسين انكلو فيه الاكس لداخل، غادي تكون خدمه اخرى باسكو انني عندي اون فونكسيون عاديه فيها الغاسين، ولكن الغاسين كاين عندي في لي نومبر. دونك انا هنا كنخدم الخدمه ديالي دي دو اف كتساوي لنا ار بحال اللي درنا في لو كا بريسيدون. دونك دابا غادي نونشينيو لو طرافاي وغادي ناخدو اف دو اكس اللي كتساوي لينا 3 القيمه المطلقه ديال اكس ناقص 2. دونك هذه حتى هي مجال التعريف ديالها دي دو اف ديريكتومون ديالها هو ار. واخا كاينه عندي هنايا اكس كاينه في القيمه المطلقه، ولينا ديريكتومون نجيو ندير ليها دي دو اف ديالها انها ار. علاش؟ هذا كتوضيح، جواب توضيحي. بما ان اكس شنو لا توجد في المقام ولا داخل الجذر. صافي. دونك بما ان اكس لا توجد في المقام ولا داخل الجذر فان دي دو اف ديالنا معرفه على ار. دونك دابا غادي نخدمو كاتريام فونكسيون اللي هي اف دو اكس كتساوي لنا 5x au carré moins 2x plus 1. دونك هذه هي عباره عن حدوديه. صافي اون فونكسيون دو سكوند دوغري. هاد اون فونكسيون دو سكوند دوغري حتى هي عندها الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار. دي دو اف ديالها هو ار. بما انه ما فيها لا راسين حتى شي حاجه دونك هي معرفه على ار. اف دو اكس كتساوي لينا 1 sur x. نبداو بهادي الاولانيه. دونك هاد لا فونكسيون كيف ما درت في ليكا اللي دازو من قبل، سي كو هاد لا فونكسيون بغيت نعرفها شنو هو الدومين دو ديفينيسيون ديالها باش نشرح ليكو وعاد باش نمشيو. الوغ غادي ندير اف وغادي نجي هنا وندير اكس، غادي تمشي لينا حتى لعند اف دو اكس. دونك هنا تولي عندي اكس فين غادي تمشي ليا ل 1 sur x. دونك مزيان
اذا انا دابا شنو قلنا بحال اللي قلنا قبيله اننا غادي ناخذ واحد لا فالور غادي يعطي الاكس با مال دو فالور، مثلا اكس est égal à 1 x est égal à moins 2 و x est égal à 0 ياك. دونك سكيفو انه f de 1 كتساوي لينا شنو باردون alors f de 1 كتساوي لنا 1 sur 1 اللي هي 1. دونك من خدينا x est égal à 1 لقينا الصوره ديالها هي 1 ياك مزيان. دونك ملي غنجي نمشي نعوض هنايا بالزيرو اشنو غادي تعطيني f و 1 sur 0 حنا ما كنعرفوش، دونك هذا سي فو خطا خاصنيش نديرو. دونك اش كتقول لي هنا بويسكو انه 1 sur 0 ما كنعرفوهاش، كتقول لك هاد لا فونكسيون هادي اعطيني اي نومبر كيف ما كان كيلكو سوا كان بوزيتيف ولا كان نيجاتيف سوف زيرو، لانه انا صفر ما كنعرفوش. دونك تو سامبلومون ملي غادي نجي نبغي ندير دي دو اف ديالي هنا، دونك دي دو اف ديالي غتكون شنو كتساوي ليا ار كامله بلي فالور نيجاتيف وبلي فالور بوزيتيف خارج منها شكون زيرو. دونك دي دو اف كتساوي لنا ار ايطوال اف دو اكس كتساوي لنا 1 موان 1 سور اكس. دونك هادي راها بحالها بحال لو كا بريسيدون اللي خدمناه. شنو غادي ندير؟ كاين تلاميذ اللي غادي يقول لك غادي نوحد المقام، اوكي واخا سيدي غادي نوحدو المقام غتعطيني اكس موان 1 سور اكس. دونك حنا لانتيغي ديالنا ماشي لانتيغي في البسط، ديما لانتيغي ديالك بويسكو ما كاينش عندي الغاسين ديما غيكون لانتيغي ديالك في المقام. ديما المقام هو اللي كنكون انايا انتريسي بيه ياك اولا غادي نكونوا حنايا انتريسي بيه. دونك غنجيو غادي ندير بحال اللي درنا قبيله. دونك هذه هي ار نجمه دو اكس كتساوي لينا 2 اكس سور اكس بلس 3. حتى هي هذه سهله كما قلنا لانتيغي ديالنا كيكون هنايا في المقام. دونك غتولي عندي هنايا الوغ دي دو اف ديالي كتساوي لنا اكس كتنتمي الى ار. الوغ المقام ديالي اكس زائد 3 تخالف صفر. دونك هنا غادي نكمل اكس تنتمي الى ار بحيث شنو انه اكس تخالف ناقص 3 هنايا موجبه تمشي للطرف الاخر غادي تولي سالبه. دونك دابا شنو هي اكس تخالف 3 بمعنى كتقول لك عطيني المجموعه ار كامله خرج ليا منها غير هاد لو نومبر هذا اللي موان 3. وإلا جينا هنايا الفونكسيون عوضنا اكس بناقص 3 غتعطينا ناقص 3 زائد 3 سي 0. وحنايا قلنا بانه اف ملي كتكون عندنا واحد لا فونكسيون البسط فيها على المقام والمقام ديالها كيساوي صفر كنديروا ليها ما كنعرفوهاش. دونك كنجي ديريكتومون ونكتب دي دو اف ديالي هي ار غادي نخرج منها هذاك لو نومبر اللي هو 3. دونك دابا بالنسبه للويتيام فونكسيون اللي هي f de x كتساوي لينا x au carré moins 3x sur la valeur absolue ديال x moins 2. دونك هنا الخدمه ديالي غادي نكملها عاديه. دونك دي دو اف ديالنا كتساوي لينا شنو الشرط الاساسي اللي هو x ينتمي الى r، وناخذ المقام ديالي نحطو هنا كله كتابه التعبير ديالو كيف ما هو داير وندير له انه يخالف صفر. دونك انا غادي نونشيني لو طرافاي. Alors x appartient à R. Bien sûr أنه هنايا la valeur absolue de x différente de 2. مزيان. alors قبل ما نكمل هنا الخدمه ديالي خاصني نرد بالي لواحد الحاجه سيكو انه هنا ما عنديش x عاديه وعندي انما عندي القيمه المطلقه ديال x. شنو كنعرفوا حنا؟ كنعرفوا بانه القيمه المطلقه ديال x كتعطيك دو فالور، وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف، سيتادير كو غتعطيني x او غتعطيني moins 6. دونك هادشي اللي كاين هنايا القيمه المطلقه ديال هادي. دونك هنا ستريكتومون تحت منها دونك غتعطيني اكس هنايا سوا غادي تعطيني موان 2 ولا غادي تعطيني 2. سي بون مزيان. دونك انا دابا هادشي اللي درنا هنا غادي نجي عرفت شنو خاصني ندير، غادي نمشي نكملوا الخدمه ديالنا. الوغ دي دو اف ديالنا هنا شنو كتقول ليا؟ كتقول ليا ار كامله حيد ليا منها هادوك لي دو فالور اللي لقينا اللي هي موان 2 و 2. Alors d'abord في la dernière fonction اللي هي f de x كتساوي لنا هي la même chose بحال
la fonction précédente اللي هي x au carré moins 3x mais هاد la fois هادي la seule différence c'est que entre la valeur absolue de x au 2 ما كايناش عندي le moins mais عندي le plus. دونك هنا غادي ندير الخدمه ديالنا عاديه وغادي نشوفوا واحد لا بتيت ديفيرونس اللي كاينه عندي. الوغ غادي نديروا الخدمه ديالنا دي دو اف شنو كتساوي لينا بطبيعه الحال x appartient à r. هادشي اللي كاين عندي في المقام غادي نحطو هنايا لا فالور ابسولي دو x بلس 2 ديفيرون دو 0 نزيد هادشي اللي كاين عندي هنا. دونك سي بون غادي نكمل وغادي تعطيني هنايا x appartient à r tel que انه لا فالور ابسولي دو x ديفيرون دو موان 2. دابا هنا خاصني نرد بالي. الوغ هنا كتقول لي قيمه المطلقه ولكن قيمه مطلقه ماشي كتخالف ليا ان نومبر بوزيتيف وانما قيمه مطلقه كتخالف ليا ان نومبر نيجاتيف. دونك هنا حنا اشنو كنعرفوا عندي واحد الشرط شنو هو انه ديما القيمه المطلقه خاصها تكون ستريكتومون سوبيريور او ايغال ا 0. دونك انا هنا متحققش ليا الشرط اللي كاين عندي هنايا انه القيمه المطلقه ديال x خاصها تكون ستريكتومون سوبيريور او ايغال ا 0 ما كايناش اللي يحققاش ليا. دونك شنو خاصني ندير دابا تو سامبلومون غادي نجي نقول بما ان ياك القيمه المطلقه ديال x زائد 2 اكبر او تساوي 0 شنو كيلكو سوا x من r صافي. دونك هنا هذاك الشرط اللي قلنا هذا ما كاينش عندي هنايا لا ينطبق على هادشي اللي كاين هنايا. اذا غنجي ديريكتومون وغادي نقول دي دو اف ديما فيما تكون عندك x القيمه المطلقه ديال x كتخالف ليا واحد الرقم اللي هو كيكون عندي سالب فانه مجال التعريف ديال هاد الداله هذه كتكون على r كامله.